سلام عندما عرف السلام رق قلبي واستقام، طار في سرب الحمام إلى المقام. سلام في الملمات العتام، فاز من يرمي السهام، أيقظت ليل الظلام بلا كلام. سلام. كيف حالكم شباب طيبين؟ الله يسعدكم دائما، والله مبدعين ما شاء الله عليكم. الله يسلمك هذا. الله يحفظكم حبايب والله بشر. الله يسلمك، شلونكم انتم طيبين؟ الله يسلمكم يا حبايبنا. والله واحد من المشايخ حكيني انه قابل شاب، وهذا الشاب لاحظ فيه الشيخ انه ينكر عذاب القبر، فقال له الشاب عذاب القبر غير موجود في القرآن، واذا عذاب القبر غير حقيقي مدام ما وجد في كتاب الله عز وجل. طبعا الشيخ الله يسعده في الدنيا والآخرة رد عليه وقال له القرآن مليء بإثبات عذاب القبر، وسنة النبي عليه الصلاة والسلام الأحاديث فيها متواترة في إثبات عذاب القبر. ثم ذكر له قول الله عز وجل: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. قال بعض المفسرين في هذه الآية أن أرواح الكفار تعرض على النار بكرة وعشية ما دامت الدنيا. لا إله إلا الله. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الذي في البخاري ومسلم، يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إذا مات أحدكم عرض عليه مقعده بالغداة والعشي، فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال له: هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه يوم القيامة. فأنا أتعجب من بعض الشباب الآن ما شاء الله جامعي ويشك في سنة النبي عليه الصلاة والسلام. الله الشيخ منصور هذه أخبرنا بها النبي صلى الله عليه وسلم من قبل 1400 سنة، أنه سيظهر في الأزمنة المتأخرة أناس ينكرون سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويسمون بالقرآنيين. في هذه الأيام يسمون نفسهم القرآنيين، وهذه من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا من علم الغيب الذي أعطاه الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم. أخبر أنه سيكون هناك أناس ينكرون السنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم في هؤلاء: يوشك أحدهم متكئا على أريكته يحدث بحديثه يقول: بيننا وبينكم كتاب الله، فما وجدنا فيه من حلال أحللناه، وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. فهؤلاء حذر منهم النبي صلى الله عليه وسلم، بل أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم في موعظة بليغة أن نتمسك بسنته ونعض عليه بالنواجذ. في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا: يا رسول الله لعلها موعظة مودع فأوصنا، كأنها موعظة مودع فأوصنا يا رسول الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وإن كل بدعة ضلالة. فهؤلاء حذر النبي صلى الله عليه وسلم منهم. كنت أسمع بالقرآنيين، بس ما كان يتخيل لي التصور اللي ذكرته قبل شوية، إنهم ما ينكروا. يتخيل القرآنيين ناس تحب القرآن، ناس زي كده، بس أنت الآن قاعد توضح إن الناس قاعدة تنكر السنة.
هو الحقيقة القرآنيين هو مثل ما تفضلت، يعني القرآنيين، وهذا ملحظ جميل، قاعد واحد بس يقول القرآن هو مصدر تشريع، هو مصدر أحكام عندنا. طيب النبي عليه الصلاة والسلام لا، سنة النبي عليه الصلاة والسلام ما هي محفوظة ولا هي موجودة. العجيب لو هذا يطبق القرآن، لو فعلا يفهم القرآن ويفهم كلام الله، كان أول شيء يؤمن فيه سنة النبي عليه الصلاة والسلام. طيب خلونا يا جماعة الخير نأخذ شيء من القرآن، أنا ما راح أجيب له ترى من السنة، لا بجيب لك من القرآن اللي هو مصدر تشريع عندي وعنده. أول شيء الله في القرآن أمر باتباع نبيه ولا ما أمر؟ أمر بأن أن تؤمن أنت أن محمد عليه الصلاة والسلام نبي ولا ما أمرك؟ طب وش معنى محمد نبي؟ وش معنى أشهد أن محمد رسول الله؟ طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر. طيب الآن طاعته فيما أمر، في أوامر في القرآن وفي أوامر جاءت عن النبي عليه الصلاة والسلام في السنة. طيب أنا وشلون أطيع في القرآن وأخلي في السنة؟ طيب وش معنى شهادة أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ طيب هذا واحد يا جماعة الخير. اثنين، الله جل وعلا يقول: قل يا أيها الناس، يقول للنبي: إني رسول الله إليكم جميعا. طيب رسول الله إلينا جاءنا بشيء من رسالته في القرآن وجاءنا بشيء من رسالته وين؟ في السنة. طيب أؤمن برسالته في القرآن وأكفر برسالته في السنة، صح؟ طيب الله جل وعلا بين أنه رسول إلينا جميعا. طيب الرسالة هذه اللي الله جل وعلا أنزل بها النبي عليه الصلاة والسلام أو بعث به محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام، هي رسالة خاصة بالصحابة ولا للناس جميعا؟ للناس جميعا. طيب هل ممكن الله يضيع هذه الرسالة والله أمر الناس جميعا أن يؤمنوا بمحمد عليه الصلاة والسلام؟ طيب هذا رقم اثنين. ثلاثة، الحين أنا أؤمن بالقرآن والله جل وعلا يقول: ولله على الناس حج البيت، وقال: كتب عليكم الصيام، وقال: وأقيموا الصلاة، وقال: وآتوا الزكاة، وقال: إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. طيب تفاصيل القضايا هذه اللي موجودة في القرآن أنا منين أخذها؟ السنة، لازم السنة. طيب هل الله جل وعلا يأمر بشيء أنا ما أعرف تفاصيله ويضيع الأشياء اللي فيها التفاصيل؟ يا جماعة أنا مؤمن بالقرآن. طيب القرآن بيقول لي صل، طيب أنا كيف أصلي؟ طيب أنا وش يدريني إن صلاة الظهر أقرأ فيها بيني وبين نفسي وصلاة المغرب أقرأ فيها والناس يسمعون إن إذا كنت إمام؟ موجود هذا في القرآن؟ طيب أنا وش يدريني يا جماعة الخير إن هذه المجموعة من الغنم فيها زكاة والمجموعة الثانية ما فيها زكاة؟ موجود هذا في القرآن؟ طيب الله سبحانه وتعالى أمرنا أن أستجيب لله وللرسول. طيب إذا كان الله مخلي لي الاستجابة لله ولكن الاستجابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم أقول إن الله ضيعه، هل الله ضيع جزء من الدين؟ هل الله يأمر بشيء إني أطبقه ويضيعه علي؟ تعالى ربنا وعز. طيب خمسة، هل كل الشريعة جاءت في القرآن؟ الإسلام كله موجود في القرآن؟ القرآن نزل الله تبيان لكل شيء، تبيان لمجمل، لكن في تفاصيل شرعت لكنها في غير القرآن. طيب أنا لما أريد أن أخذ جزء من ديني وجزء من شريعتي والله يقول: اليوم أكملت لكم دينكم، طيب هذا الكمال وين إذا كان مفقود؟ في سنة النبي عليه الصلاة والسلام. الكارثة يا جماعة الخير إنه واحد يقول لك أنا بصلي 4 الظهر ما عندي مشكلة، طيب تقول له ما جاءت في القرآن، يقول لك ما جاءت في القرآن لكن الناس من قديم الزمان هم يصلون 4 إلى اليوم، ولا واحد منا صلى الظهر 3. طيب منين الناس أخذوا 4 ركعات؟ كذا من السماء طايحة؟ من سنة النبي عليه الصلاة والسلام. بس الناس أخذوا 4 ركعات والبخاري أخذ الحديث، هذول انقلوا 4 ركعات والبخاري نقل الحديث، صلى الله وسلم على نبينا محمد. هذه قضية كاملة. في ظل هذا يعني المقاطع اللي تنشر على مواقع التواصل الاجتماعي والتشكيك اللي حاصل، كيف الواحد يعزز يقينه بالسنة ويعني خلينا نقول يتحصن من التشكيك هذا؟ عندنا من أسماء الله سبحانه وتعالى الحسنى اسم الله عز وجل المؤمن. من أسماء الله المؤمن أي المصدق، من معانيها المصدق لأنبيائه بالمعجزات والآيات البينات الواضحات الظاهرات. فالله سبحانه وتعالى عندما أرسل رسله لم يتركهم هكذا، بل أيدهم بالمعجزات التي تجعل الناس يصدقون بهؤلاء الرسل وهؤلاء الأنبياء. ولا كيف نعرف الجنة والنار وكيف نعرف صفات الله وأسماءه إلا عن طريق الأنبياء. وهؤلاء الأنبياء أيدهم الله عز وجل بمعجزات كثيرة. وأيضا من الأشياء التي تعزز اليقين عند الواحد إن الإنسان يعرف معجزات النبي صلى الله عليه وسلم ودلائل النبوة التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم. فيها كتب كثيرة، منها كتاب دلائل النبوة للبيهقي رحمه الله وغيره من الكتب في دلائل النبوة تبين للإنسان معجزات النبي صلى الله عليه وسلم التي أيده الله عز وجل بها. وإلا ما يدري النبي صلى الله عليه وسلم من قبل 1400 سنة أن اللبن يخرج من بين فرث ودم. الله أكبر. ما الذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم
أن الإنسان كلما صعد إلى السماء قل الأكسجين وضعف التنفس، كلها أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم من عند الله عز وجل. وأعظم المعجزات التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. القرآن هذا كان مع النبي صلى الله عليه وسلم معجزة خالدة باقية إلى قيام الساعة، وتحدى الله سبحانه وتعالى فيها الأولين والآخرين، وتحدى الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول يا شيخ منصور: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وأيضا من الأشياء تعزز اليقين إن الله سبحانه وتعالى تكفل بحفظ هذا الدين وحفظ السنة. بعض الناس يسمع إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، خلاص يظن أن هذا بس في القرآن، لا، كذلك في السنة، وكذلك هذا الدين كله الله عز وجل تكفل بحفظه. ومن حفظ الله عز وجل للسنة أن الله عز وجل جعل أناس أفنوا أعمارهم في جمع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأيدهم الله سبحانه وتعالى وأعانهم الله على جمع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى فنيت أعمارهم وهم يجمعون سنة النبي صلى الله عليه وسلم. العجيب يا شيخ وانت تكلم سبحان الله جاء في بالي مرة واحد سأل عبد الله بن المبارك في استدلالك بقول الله عنه حفظ السنة إنا نحن نزلنا الذكرى، قال الله وش نسوي في الأحاديث المصنوعة، الأحاديث المختلطة هذه اللي الصحيح والضعيف. عبد الله بن المبارك هذا ذكر هالكلام هذا السخاوي في فتح المغيث، قال يعيش لها الجهابذة. في رجال يبحثون عن كل واحد يوم من الأيام متصل يعني بحديث رسول الله عليه الصلاة والسلام، يدوره مثل ما يدور التاجر الدرهم والدينار. لا إله. يعيش الليل والنهار ويسافر ويضرب أقطار الكرة الأرضية عشان بس يناظر الحديث هذا قاله النبي عليه الصلاة والسلام ولا ما قال. أحمد بن حنبل فقير، ترى يا جماعة الخير مو بزي اليوم طيارات وربع يعني ما تقعد 14 ساعة بالكثير إلا أنت منتقل من أقصى الأرض إلى أقصاه. لا الواحد لو بيسافر له 100 كيلو 200 كيلو بلغ من المشقة والتعب والعناء. وأحمد الإمام فقير مدقع، يعني فيه فقر كان قد بلغ به من الله عز وجل بعليه. يقول ابن الجوزي يقول أحمد لما جمع المسند كتابه الشهير طاف الدنيا مرتين، العراق والشام وأقاصي الكرة الأرضية والحجاز واليمن. تحسبون يا جماعة الخير ذولي الكتب اللي وصلتكم على الرفوف هذه كانت جهد ساعة ولا واحد مستلقي على ظهره؟ لا، هذا مجهود رجال دخلوا العلم شبانا وخرجوا منه شيبا كبار. الواحد دخل بشعر أسود وخرج منه بشعر أبيض لا تجد فيه السواد. أنا أقول سبحان الله من أعظم ما يزيد يقين الإنسان بسنة النبي عليه الصلاة والسلام أن يكون سريع الاستجابة لنبينا صلى الله عليه وسلم، طبعا لله ولنبينا صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الحشر: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. والله جل في علاه قد زكى من كان مستجيبا لله ولنبينا صلى الله عليه وسلم، وبشره ربي سبحانه وتعالى بأنه سوف يعيش حياة كريمة وحياة جميلة، فلنحيينه حياة طيبة. الله جل في علاه يقول: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إن لم نكن أحبابي في الله ممن يكون سريع الاستجابة ومستجيب للنبي عليه الصلاة والسلام، والله نخشى على أنفسنا أن يغلق الله عز وجل بين قلوبنا وبين استجابتنا لله وللرسول. لأن الله عز وجل يقول بعدها: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. يحول الله عز وجل بين قلب الإنسان وبين الاستجابة للنبي عليه الصلاة والسلام ولله عز وجل. من أجل ذلك يكون سريع الاستجابة ويكون نهجه مثل نهج الصحابة.
الله عز وجل قد زكى استجابة الصحابة بقوله إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ونهج الصحابة سمعنا وأطعنا، ونهج اليهود نسأل الله العافية والسلامة سمعنا وعصينا. فنريد أن نكون مثل الصحابة ولا نريد أن نكون مثل اليهود. وأنت تكلمت يا شيخ منصور عن استجابة الصحابة، تذكر قصة الصحابة رضي الله عنهم بعضهم كان يشرب الخمر قبل التحريم من الخمر، فنزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم بأن الخمر قد حرمت، فالنبي صلى الله عليه وسلم أخبر على الصحابة أن يخبر الناس أن الخمر حرمت، فأخذ يجري في الطرقات ويقول الخمر حرمت الخمر حرمت. يقول أنس رضي الله عنه كنت ساقي القوم في بيت طلحة فسمعنا المنادي وهو يقول الخمر حرمت، يقول كنت أنا أسقيهم في بيت طلحة، فعندما سمعنا فقط النداء مو سمعنا الرسول، سمعنا رجل ينقل عن الرسول صلى الله عليه وسلم على طول استجابوا، قال اسكبها يا أنس، فأمره طلحة أن يسكبها في الشر. وهكذا كانت المدينة كلها استجابة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى يقولون سالت سكك المدينة استجابة لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسأل الله شباب أن يجعلنا ممن يتيقن بسنة النبي عليه الصلاة والسلام، الله أكبر، وممن يعيش على سنة النبي عليه الصلاة والسلام، الله أكبر، وممن يثبت على سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويدعو إليها ويدافع عنها يا رب العالمين. اللهم آمين. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. يعطيكم العافية. سلام